مرحبا بكم في الصفحة الرسمية للنجم الشعبي أو ما كانش غير النزول ديال ابولو 11، هو ستة ديال يعني les projets ديال ابولو اللي نزلوا على القمر، يعني وكل مرة جوج ديال الاشخاص، يعني 12 شخص اللي نزل على القمر. ف الهدف ديال ابولو كان هو وصول الانسان للقمر، هذا هو الهدف. الهدف ديال ارتمس هو ماشي غير الوصول للقمر، ولكن يعني بناء واحد المحطات والانسان غيكون عنده وجود دائم في القمر، يعني l'objectif مغيره. ف هاد ابولو يعني من بعد ستة ديال هاد الرحلات اللي ناجحه، فردينا علينا 400 كيلوغرام ديال الاحجار من لدراستها في الارض من القمر. فالمشروع يعني جاو يعني وصل les objectifs ديالو كاع كاملين، فانتهى وبدينا مشروع اخر اللي هو مشروع ديال هاد ديال ارتمس. وهاد ارتمس علاش الا دابا؟ لان اكتشفنا الماء sous forme de جليد، يعني ice في القمر، وهذا يلاه في ال10 سنوات الاخيره. وكتعرف وجعلنا من الماء كل شيء حي، وهذا كاين في القطب، والماء كاين في القطب الجنوبي والقطب الشمالي. ديال القمر. ديال القمر. يعني غنوليو نعيشوا في القمر. وهذا يا سلام. واليوم اسمح لي السي. لا لا، ما كاين مشكل. اسمح لي، انا ما فراسيش غنقدروا نعيشوا في القمر. لا، غتعيش في القمر، ماشي انت. يمكن من هاد الشباب اللي كنشوف حول راه يكون منهم، يمكن منهم واحد ولا جوج. شحال تقريبا من عام باش نقدروا نعيشوا في سطح القمر؟ انا كنظن تقريبا 20 سنة المقبله. وعلاش يعني انا حكمت عليا غنمشي بحالي قبل ولا؟ سي رشيد. ثقة على السي كمال. بغينا نخليوك في الارض انت شويه، حيت الا مشيتي تما غادي يولي شنو غتدي معاك رشيد شو ولا تخليه هنا؟ اللي نديروا ال show تما. صافي. سي كمال، دابا باش نمشيو للقمر مثلا شحال خصنا ديال الوقت؟ هو يعني باش نمشيو للقمر كياخذ واحد ما بين اسبوع و10 ايام على حسب la trajectoire. ومني كتمشي للقمر يعني كتكون واحد السرعة فائقه، وهذا هو اللي كي تقريبا السرعة شحال؟ كيون اكثر من كيوصل حتى ل 20000 كيلومتر في الساعه. يا وهذا هو اللي كيجعل بان الرحلة ملي كتمشي لاي كوكب ولا القمر هو خطير. واخا مشينا هذه 50 سنه، ملي رجعنا باش نصوب هاد la technologie باش تجعل الانسان يكون عنده وجود دائم، خصنا نديروا les tests، لان كيسولوني كيقول لي علاش ارتمس 2 مشاو القمر وما نزلوش؟ حيت راه بزاف ديال خص ديال les tests على هاد يعني la technologie اللي كنستعملو خصها نبرهنوها 1000%، ماشي 100%، قبل باش ما ننزلوا على سطح القمر. وإن شاء الله دابا النزول غيكون مع أرتمس 4. ولكن دابا يعني شنو هو الهدف aussi باش نمشيو على القمر؟ ان بغينا نمشيو للمريخ. يعني دابا هاد la mission كتسمى Moon to Mars، من القمر الى المريخ. وبلا لقينا الماء يعني نقدر الهيدروجين والاكسجين نقدروا نسيباريهم ويقدروا يكونوا يعني قيود ياك باش essence، يعني الفيول باش يدينا المريخ. وكذلك من ناحية ديال ال tourisme، لان بزاف ديال الناس بغاو يعيشوا هذا الحلم، يقدروا يمشيوا للقمر حتى هما. donc بزاف ديال الشركات ال privées متخصصة دابا باغيين يبنيو فحال des hôtels على سطح المريخ في الجنوب، في القطب الجنوبي. وتصور انت كتنوض في الصباح وكتشوف الارض يعني. كتغرب وكترجع. فهذا حلم البشرية واللي غادي نقدروا نعيشوه كانسان، ماشي ولا بدا تكون astronaute، في ابتداء من 20 سنة المقبلة ان شاء الله.